أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا إلى الطير أولم يروا إلى الطير فوقهم أولم يروا إلى الطير فوقهم أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات صافات أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن ما يمسكهن إلا الرحمن أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن
الرحمن. फिर से ما युम यम नहीं है, युम यो के साउंड नहीं है. फिर से अवलम इन्नहु बिकुल्ली शैइन इन्नहु बिकुल्ली शैइन बसीर. إنه بكل شيء بصير. إنه بكل شيء بصير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي أمن هذا الذي أمن هذا الذي هو أمن هذا الذي هو جند لكم أمن هذا الذي هو جند لكم أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم ينصركم أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دونر أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دونر
رحمن رحمن أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم أمن هذا الذي يرزقكم إن أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور
بل لجوا في عتو ونفور ونفور نو نفور नहीं ونفور بل لجوا في عتو ونفور بل لجوا في عتو ونفور ونفور फिर से पढ़े बल लज्जू ونفور बाद में नहीं होंठ गोल करने पहले होंठ गोल करने बल लज्जू في عتو ونفور आपका जो है ना होंठ बाद में गोल होते हैं और नून आप क्रॉस कर चुके होते हैं ठीक है तो इसलिए कोशिश करें कि व नू जी अभी नून आप पढ़ रहे होते हैं होंठ अभी गोल हो रहे होते हुए नहीं होते तो पहले जरा से थोड़ा सा होंठ जल्दी गोल कर लिया करें ताकि पेश सही अदा हो वनुफूर वनुफूर أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا أفمن يمشي مكبا على أفمن يمشي مكبا على وجهه أفمن يمشي مكبا على وجهه أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى मत खींचे फिर से पढ़े أفمن يمشي أهدى أمن أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن
أمن फिर से يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا أمن يمشي سويا أمن يمشي سويا على أمن يمشي سويا على صراط مستقيم أمن يمشي سويا على صراط مستقيم पढ़े أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم पढ़ते जाएं अमन चलें इसको पहले पूरा कर लें फिर शुरू से पढ़ें इसी को पढ़ें अफमन यमशी قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قل هو الذي
تشكرون قليلا ما تشكرون قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون बंद कर दें कुरान पाक। قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون तो नहीं है, तू है। قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون फिर से